ربي اذا وفقكم ربي للشيء هذا وراكم تخدموا في الاخر، وفقكم ربي سبحانه واحد ولا موفق واحد ولا واحد ولا واحد باش يوفقوا الطريق هذا. سبحانه يعرف الناس اللي فيهم الخير يبعثهم للخير، واللي فيهم الشر راهم باين يروحوا للشر. عندنا ربي رؤوف رحيم فوقنا كل ما نخشاو حاجة، ما نخافوا حتى حاجة، ما نخافوا الفقر وما نخافوا حتى الفقر. واحد يسخر ربي عباد كيما انتم ما يخليوكش مهما كان يهزوك. في الضربة الاخيرة هذه نتاع الاخر كي نقصت الخدمة والاخر برك هنا هذا هو الاشكال برك. الاشكال نتاعنا بكري نسعى ونخدموا نجيبوا ناكلوا الحمد لله، السكرة كاش فينا والله كي عاد مهنيين وكلش والله يلبس علينا، نحمدوا ربي نشكروه، نحمدوا ربي نشكروه. كعاد السكنة كانت ماشي فينا وكان درك نقص العمل ولا رجع علينا حتى حنا الضغط حتى نفسي. من بعد رجعنا مثلا عند ولاد كي كتلقى مثلا ما تنجمش حتى باش تشري صباط لولدك ولا باش تكسيه ويقرا ولا باش دير ولا باش دير.